شو درتي؟ لساتك فايقة؟ يعني لازم تكوني فرحانة لابن عمك، لأنه رح ينفش قلبه أخيراً ويجي الصبي. شو زعلتي مني؟ امزح معك، صدقيني مو قصدي زعلك. مالي زعلاني، بس مقهورة على حالي. شو ابنك وشو ابن ضرتك؟ بكره شوفي، بس يجي الولد ويربى بيناتنا رح تصيري مثل امه بهيجة واكثر. نفيسة، حاج نضحك على بعضنا. قد ما حبيته وحبني بتضل امه بهيجه. يا ريتك كنتي بالبيت لما اجت الداية بركة. بتعرفي نفيسة، كتير اوقات بتضحك بيني وبين حالي لما بسمعكم من وراي عم تقولوا قارحة وقوية. بتمناكم تفوتوا لجواتي وتشوفوا قديش قلبي ابيض وما بكره حدا. من زمان ما بعرف قديش كان عمري، اخذتني امي من ايدي وانا وصغيره وودتني لعند معلمه الخياطه، ومن يوميتها لهلا ما نزلت الابره من ايدي، وكل المصاري اللي بطالعهم مو الي، حتى اسواره بايدي ما في. ما كان بدي شيء من هالدنيا الا شقفه ولد، ومع كل غصه ابره قول يا رب يا رب. بس الظاهر ما إلي حظ. اسمعي نفيسة، بدي أطلب منك طلب. امزحي معي بشو ما بدك إلا بقصة الأولاد، ما تقربي عليها. تصبح على خير وانتي بخير. ترجمة